إن من سنن الله تعالى أن جعل الدنيا دار ابتلاء واختبار، وطبعت على الأقذاء والأكدار، وقلما يسلم المرء فيها من الأخطار. كروب ورزايا وهموم وبلايا وآجال تسير بالناس إلى المنايا، ولكن متى ما امتلأ قلب العبد توحيدا لله وإيمانا به عرف ملجأه ودواءه ومفزعه وشفاءه، وتوجه إلى الله بالدعاء الذي جعله الله عبادة من أفضل العبادات وقربة من أجل القربات، فأمر به عباده ووعدهم بالإجابة. قال سبحانه: ادعوني أستجب لكم. وقال صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. رواه أحمد.